أهلا وسهلا مرحبا بكم في زاد كلاس روم. هذا هما دي زيكزارسيس كوريجي بالنسبة لليتود دي فونكسيون باش نبداو مانيش باش نبداو الحقيقة من الدومين ديفينيسيون مي باش نبداو جينيرالمون من الكالكول دو ليميت خاطر في الكالكول دو ليميت ديجا باش نشوفو كومون ديتيرميني الدومين دو ديفينيسيون تاع كل فونكسيون. الوغ أول اكزرسيس قالك كالكولي لي ليميت دي فونكسيون سويفونت. عندنا 3 فونكسيون assez différents. On va aller chercher leur limite واحدة في 7 وهذه في 1 وهذه في l'exponentielle. Alors, maintenant, appuyez sur pause, cherchez bien cet exercice, puis seulement après avoir bien cherché, regardez la correction. Alors, je vous fonction. L'oula allez chercher la limite lorsque x tend vers 7, de 2 moins racine de x moins 3 sur x au carré moins 49. Voilà. ايه قلنا اول حاجة باش نلوج انا على الليميت اول حاجة نعوض بالسات je dois remplacer avec 7 باهي 2 moins racine de 7 moins 3 هو 7 moins 3 ça fait racine de 4 donc من فوق تولي لي 2 moins racine de 4 هي 2 moins 2 ça fait 0 من l'autre 7 au carré 7 au carré هي 49 49 moins 49 ça fait 0 donc لهنا كي عوضت بالسات حصلت على 0 sur 0 هذه c'est une forme indéterminée وإلا figure indéterminée. donc قلنا كي تبدأ الفورم indéterminée de type 0 sur 0 شنو نعمل؟ يلزمني نخدم بالكونجيغي. قبل هذا الكل سامحوني جيست حبيت نشير إلا لهنا الدومين ديفينيسيون الفونكسيون هذه ما تكون ديفيني وما عندها ديزيماج إلا ما تكون دومين ديفينيسيون هو توت R privé de moins 7 et 7 خاطر هنا كان نعوض زاد بالموان 7 موان 7 او كاري تعطيني 49 و 7 او كاري زاد تعطيني زاد 49 بطبيعة الحال انا بيد الدينوميناتور هذايا نجم نعوضو سور نوتر فورم اللي هي شنيا اكس او كاري موان زاد لهنا 7 او كاري فوالا تولي لي اكس او كاري موان 7 او كاري كي تيغال جاتني سو فورم دو تيب ولا دو تيب دو برودوي ريماركابل ا او كاري موان بي او كاري حتى نشوفوهم بعد كيفاش نخدموها. دونك قلنا احنا تحسنا على الفورم انديترميني دو تيب 0 sur 0 دونك باش نخمم ديريكت في الكونجيغي. باهي ليتيديون لهنا يسأل باهي شوف هنا شنو عملت الليميت دو 7 دو 2 موان راسين دو اكس موان 3 سير اكس او كاري هنا عوضت دينوميناتور موان 7 او كاري. ليتيديون هنا باش يسأل يقول لي توا انا مسيو الكونجيغي انا هو اسكو البسط والا في المقام. باهي هاو من الاخر كي تلقى فونكسيون راسيونيل كيفنا هكا وتلقى فيها راسين ديريكت تخمم اللي بارتي اللي فيها الراسين هي اللي باش تعمل فيها كونجيغي بوان على لين. دونك سيتادير راني باش نضرب في الكونجيغي نتاع هذه خاطر راهوك الراسين لهنا. شنو الكونجيغي نتاع الكونتيتي هذه؟ الكونجيغي نتاع 2 موان راسين دو اكس موان 3 هي 2 بلس racine de x moins 3 فوالا هاي لهنا. دونك ليميت دو 7 2 موان racine de x moins 3 فوا 2 بليس الكونجيغي. كي نضربو من فوق زاد مننساش يلزمني نضربو من اللوطة خاطر باش ما تبدلش الفونكسيون. باهي دونك هذه من هنا واش ولات لي تقولش عليها هذه ا وهذه موان بي فوالا فوا ا بلس بي. هذه ستان فورم دو زاد دو برودوي ريماركابل اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك a moins b fois a plus b تعطيني a au carré moins b au carré c'est-à-dire a au carré هي 2 au carré اللي هي 4 moins racine de x moins 3 le tout au carré. الكاري نحي الراسين شو تقعد لي x moins 3 قدامها مسيني موان فات اتونسيون لهنا تولي moins x plus 3 هذه تتبدل خاطر قدامها سيني موان. باهي المقام يقعد هو بيدو. دونك انا جيست حليت لهنا ا او كاري موان بي او كاري اللي هي اكس او كاري موان 7 او كاري دونك تولي اللي هي اكس موان 7 فوا اكس بلس 7 فوا الكونتيتي هذه الكونجيغي. باهي من فوق انا شنو نجم نعمل؟ عندي 4 بلس 3 صافي 7 7 موان اكس سور اكس موان 7 فاكتور دو اكس بلس 7 فاكتور دو 2 بلس راسين دو اكس موان 3. لهنا يلزم ليتيديون يتذكر سينون باش يقعد يعوض بالسات زاد باش يلقاها فورم انديترميني. كيفاش يذاكر؟ عندي انا اكس موان 7 لهنا ولهنا 7 موان اكس يلزمني نختصرهم. كيفاش تختصر؟ اسكو تنجم تختصر انت 7 موان اكس من فوق و اكس موان 7؟ لا فات اتونسيون متنجمش ماهمش نفس الكونتيتي هذوما فات اتونسيون. مي خممت انا لهنا هذه باش نضربها في الموان زان. كي نضربها في الموان زان اش تولي لي؟
تولي لي moins 7 plus x هكا ولا moins 7 plus x c'est-à-dire x moins 7 هذه كلها باش تعطيني x moins 7 faites attention donc كي ولات لي x moins 7 من فوق وديجا عندي انا ال x moins 7 لهنا نجم وقتها جو بو سامبليفي ويقعد لي من فوق le moins 1 من فوق فوالا هاهوش قعدت لي moins 1 من فوق من اللوطة هذه تنحات ولات لي x plus 7 fois 2 plus racine de x moins 3 توا لهنا باش نعوض بالسات اي سيدي عوض لهنا بالسات 7 plus 7 ça fait 14 fois 2 plus racine de 7 moins 3 ça fait 2 plus racine de 4 et 2 plus 2 ça fait 4 4 fois 14 هي 56 donc limite de 7 limite lorsque x tend vers 7 de cette fonction هي moins 1 sur 56 voilà alors deuxième fonction la limite, on va chercher la limite lorsque x tend vers 1, 2, 3 de valeur absolue de x moins 1 sur x au carré moins 1. زاد كيف domaine définition هو toute r privé de moins 1 et 1 خاطر ما نجموش نقسموها على 0 و 0 لهنا وقتاش تحصلوا عليه وقت الاكس تنجم تاخذ moins 1 خاطر moins 1 au carré هي 1 1 moins 1 0 والا 1 زاد 1 au carré égale à 1 1 moins 1 ça fait 0. Alors on va chercher limite لهنا في ال 1 المشكله لهنا عندنا في الفالور ابسولي لهنا ما عندناش لا غسيل لا حتى شيء اول حاجه كالعاده نتفاهمنا ان نعوضوا الاكس بال 1 دونك عندنا 1 moins 1 ça fait 0 0 فتوا ça fait 0 من فوق فوالا وعندي من اللوطه زاده كنعوض الاكس بال 1 زاده باش نلقى 0 لهنا زاده كيف سي ان فورم انديتيرميني الوغ باش نشوف شنو هي الميثود اللي نجم نخدم به كيفاش نطلع الليميت دونك اول حاجه عوضت انا كيف لهنا نجم الدينوميناتور نكتبو x au carré moins 1 au carré خاطر يقعد لي moins 1 au carré هي تقعد لي توجور هي 1 دونك انا عندي لا فورم دو a au carré moins b au carré نجم جو لو ترادوي دو x moins 1 fois x plus 1 به لهنا بويسكا عندنا فالور ابسولي ما نعرفش على الفالور دي x يا اما ينجم يكون بوزيتيف والا ينجم يكون نيجاتيف دونك جو دوا تيستي لو دو كا Donc, le cas l'oul, si x est supérieur à 1, باش تكون لهنا positif. Donc, limite في 1 plus, donc لهنا باش نشوف limite في 1 côté droite نتاع 1, c'est-à-dire 1 plus, باش تقعد لي positif la quantité هذه, ça fait 3 facteurs de x moins 1 sur x moins 1 fois x plus 1. Donc, je peux simplifier par la quantité هذيك و quantité هذه, اش تقعد لي 3 sur x plus 1. وكي باش نعوضها بالان باش تعطيني 3 دومي والكا الثاني هو وقت اللي يبدا الاكس انفيريور ا 1 دونك الليميت باش تتبدل بليتو ليكسبرسيون باش تتبدل باش تولي هنا عندي اكس انفيريور ا 1 صافي باش تولي عدد نيجاتيف هكا ولا دونك باش تولي لي موان 3 فاكتور دو اكس موان 1 سور اكس موان 1 فاكتور دو اكس بلس 1 كيف العاده on va simplifier par x moins 1 فوق x moins 1 l'autre تقعد لي moins 3 sur x plus 1 كنعوض الفالور دو x هنا بال 1 pour chercher limite باش نلقاها moins 3 sur 2 alors شنو استنتجت لنا لقيت انه الليميت à droite هي différent limite à gauche de 1 خاطر لهنا عندي 3 ديمي وهنا موان 3 ديمي دونك ماهمش كيف دونك الليميت نتاع الفونكسيون كامله lorsque x tend vers a n'existe plus يعني ما عندناش ليميت هنا كتبت ensemble vide mais هي n'existe plus il n'y a pas de limite alors تعديو l'expression الثالثه في l'expression numéro 3 ou la fonction 3 هي on va chercher la limite lorsque x tend vers a exponentielle de logarithme népérien de x moins 1 sur x moins exponentielle بطبيعة الحال قلنا الفونكسيون هذه ما تكون ديفيني إلا ما يكون الدينوميناتور هذايا ديفيرون دو زيرو وقتاش يكون الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو وقت اللي تبدا الإكس ستريكتومون ديفيرون دو قلنا إلا ما تبدا تكون الإكس ستريكتومون ديفيرون دو exponentielle. Alors, donc, le domaine de définition هو toute r privée d'exponentielle. Donc, pour chercher la limite lorsque x tend vers exponentielle de cette fonction, أول حاجة لازم يكون عندك ريفلكس كونه الإكسبوننسيال أول حاجة ساعة خلينا نعوضه بالإكسبوننسيال خلينا نشوفوا رواحنا شو باش تعطينا الليميت. دونك باش نعوض أنا بالإكسبوننسيال اللوغاريتم نيبيريان ديكسبوننسيال كوتيكال هي هذه كلها باش تعطيني 1
هذه الكل 1 برا جرب حتى على الكالكولاتريس حط اللوغاريتم نيبريان ديكسبونونسيال باش تلقاه 1 موان 1 صافي 0 كيف لهنا باش نعوض بالاكسبونونسيال اكسبونونسيال موان اكسبونونسيال صافي 0 زادك العادة c'est une forme indéterminée de type 0 sur 0 قلت لكم راه توجور الأكثرية les exercices ولا حتى في l'exercice ديما تجينا التيب forme indéterminée de 0 sur 0 هذا ما يعنيش انه لي زوتر فورم زادا ينجموا يكونوا حاضرين. الوغ زادا احنا لهنا رسمو خدينا 3 كا ولا 3 اكزومبل وكل واحدة باش نخدموها بتيب. دونك لهنا كي عوضت لقيت فورم انديترميني دونك يلزمني نتصرف في الفونكسيون. يلزم يكون عندك الريفلكس ك انت تخدم في الفونكسيون هذه يكون عندك ريفلكس انك تعوض كيفاش تعوض. انا عندي الان هنا نجم نكتبو سو فورم دو لوغاريتم نيبريان ديكسبونونسيال. دونك تولي لي فونكسيون هي الليميت lorsque x tend vers exponentielle de logarithme népérien de x moins logarithme népérien d'exponentielle sur x moins exponentielle. باش تفكرنا الفورم هذه فكرنا بالديريفابيليتي. بون احنا بويسكا احنا مازلنا ما قريناش الديريفابيليتي دونك الاكسبرسيون هذه ولا الفونكسيون هذه باش نحلها بميثود الاوبيتال. كيش تقول الميثود اوبيتال هذه؟ قول لي ديريفي يا خويا ديريفي حتى كش تلقى السوليسيون ديريفي تو ديبون دو اكس يعني هنا نلقى الاكس نديريفي عليه. دونك نجي لهنا عندي ديريفي دو لوغاريتم نيبريان دو اكس موان لوغاريتم اكسبونونسيال بارابور ا اكس الديريفي زاد تاعو سور ديريفي دو اكس موان اكسبونونسيال ديريفي زاد تاع دو اكس. ديريفي ديكسبونونسيال اكوات ايغال هي 1 سور اكس ولهنا ديريفي ديكسبونونسيال بارابور ا اكس بويسك ما عنديش الاكس دونك 0. لهنا كيف ديريفي بارابور اكس هي 1 وهنا موان الديريفي ديكسبونونسيال بارابور اكس 0. اش قعدت لي 1 سور اكس لو تو سور 1 اللي هي 1 سور اكس. دونك الليميت في l'exponentiel lorsque x tend vers exponentiel de cette expression هي égale à 1 sur x. توا نعوض لي x بالاكسبونونسيال دونك باش نلقاها 1 sur exponentiel qui est égal à exponentiel moins 1. فوالا هكا خدينا 3 كا في الفورم انديترميني دو تيب 0 sur 0. شفنا لي 3 كا كل كا شفنا كيفاش نحلوها. شفنا زاد كيفاش ان ليميت تنجم تكون في الانفيني يا اما تكون بليس لانفيني ولا موان لانفيني في لي زيكزامبل اللي قريناهم من قبل. زاد نجمو نلقاو الليميت تعطينا ان فالور فيني اللي هي سميناها ال في اول بروبريتي في الليميت كيما لهنا عطاتنا موان 1 سير 56 وهنا عطاتنا اكسبونونسيال موان 1. كيف رينا زاد في البروبريتي في اول ابيزود نتاع الليميت كان تذكروا قلنا راهو تنجم تكون فونكسيون نادمي با دو ليميت كيما ليكزامبل الثاني في الليميت دو 1. الو ميرسي اللي تبعتوني حتى كش للاخر في الفيديو هذا. ننصحكم انكم تبارطاجيو الفيديو هذا لاصحابكم خاطر برشا عندكم اصحابكم مستحقين انهم يفهموا الليميت والدومين ديفينيسيون سورتو. ميرسي اللي كان عجبكم الفيديو هذا تلايكيوه وتبارطاجيوه كما قلت لكم. وكان مازلت انت ماكش عامل ابوني الو كليكي على الابوني وانزل على الكلوش باش يجيك نوتيفيكاسيون في كل مره نهبطوا فيديو ولا ايبيزود. نشوفكم ان شاء الله في سويت نتاع ليتود دي فونكسيون في الماتيماتيك اناليز. الى اللقاء et à bientôt.